بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه وتابعين وتابعين بإحسان الدين. بداية تحية إلى جميع الإخوان المناضلين، تحية شباب 20 فبراير، تحية كل الأحرار وطنيا ومحليا ووطنيا ودوليا. مبادرة الفتحة لا يحتاج من الأمر إلى التفكير بأن القضية الفلسطينية هي قضية كل مسلم، هي قضية كل عربي، وهي قضية كل الأحرار دوليا. من خلال هذا المعرض حاولنا أن نجدد وأن ننوه في خطاب حركة 20 فبراير لكي نعطي البديل الحقيقي للفن الذي يعانق هموم الأمة ويعانق هموم المواطن المغربي. وبالتالي فالقضية الفلسطينية تستحق منا في حقيقة الأمر أكثر من مجرد هذا المعرض، تستحق منا نضالا حقيقيا، تستحق منا أن نختصر جندا إلى جنب مع المناضلين الفلسطينيين، ولكن في ظل الكبدة الذي نعيشه وفي ظل الحصار الذي تعيشه الشعوب العربية، فيبقى أن النضال الفني والنضال من خلال اللوحة والنضال بالكلمة يبقى منفذا له تأثيره وله دوره وله صداه على كل حال. نحن في حركة 20 فبراير نرى بأن القضية الفلسطينية بعد مواسم التحنيط وعقود التحنيط التي مارست عليها الأنظمة العربية بتواطؤ ساخر مع الكيان الصهيوني، والطريقة التي عولجت بها القضية الفلسطينية على كل المستويات، نقول بأنه جاء الوقت لكي نضع القضية الفلسطينية في صلب الاهتمام وفي موضعها الطبيعي، وجاء الوقت لكي نجعل من الخطاب الفني خطابا مسخرا لهذه القضية بالشكل الذي يجدد مفاهيمها ويضع النضال التحرري الفلسطيني في قائمة الأولويات النضالية لدينا، مع ما يتطلبه نظامنا المحلي على كل حال والوطني. في سياق هذا المعرض نرى بأنه لا بد لهذه السابقة من لوائح، لا بد أن نعطي للخطاب الفني يعني قيمته الحقيقية أيضا، لأن الحركة أسلوب حركة 20 فبراير إن كانت خطابا تجديديا، إن كانت مبادرة تصحيحية على مستوى السياسة وعلى مستوى الاجتماعي، فلا بد أيضا أن تكون لها كلمتها لإعطاء البديل الفني الذي يتجاوز البهرجة الوصدرية التي تعطي الفن دورا ضيقا، ألا وهو إسكات صوت المواطن وبرطجة مفاهيمه الفنية لكي تصنع منه مواطنا خانعا، مواطنا ساكنا بعيدا عن كل هموم الأمة من خلال المواضيع التافهة التي تقال الخطاب الفني. ولا أدل على ذلك ما يتجاوزون به إرادة الشعب اليوم وفي ما سمي بموازين سيء الذكر. نحن هنا نؤكد على أننا يجب أن نجدد ويجب أن نعطي الكلمة للفن الحقيقي والفن الذي يعانق هموم الشعب وهموم الأمة من خلال مبادرات يقوم بها شباب 20 فبراير وأهل المروءة من الشعب المغربي والشعوب العربية. تحياتنا لكل الثوار العرب، تحياتنا للثورة الفلسطينية والثورة التونسية والثورة المصرية والتضامن المطلق مع ديالنا في سوريا وفي ليبيا وفي غيرها من الدول التي أكيد بأن شعوبها سوف تلتحق بقافلة التحرير وسوف ترمي بالطواغيت وبالأنظمة الفاسدة إلى مزابل التاريخ. نحن نؤكد مرة أخرى على أن نضالنا لا زال مستمرا وأن المسيرة طويلة جدا، ونحتاج منها إلى صبر، نحتاج منها إلى طول نفس، نحتاج معها إلى تنويع على مستوى الخطاب، نحتاج منها إلى أن نكون يدا واحدة إن شاء الله تعالى. ونؤكد على أن إرادة الشعب سوف تكون لها كلمة
سواء الآن أو بعد حين. تحية لجميع المناضلين حركة 20 فبراير، تحية لكل شرطاء الشعب المغربي، معا إلى الأمام، والسلام عليكم.